صباح الفل. ازيكم؟ تعالوا قبل ما نبدأ الفيديو نشوف المشهد ده. صدمته؟ للأسف. أنا نزلت صورت المشهد ده أكتر من مرة. طبعا زي ما انتم كنتوا شايفين منظر غريب جدا، مش معتاد إن أنت تنزل في مكان أكتر من مرة بعد ما عمال النظافة يشيلوا القرف اللي احنا شفناه ده، يرجع تاني نفس المدمنين ويمكن أكتر بعدد أكبر. زي ما انتم شفتوا في الفيديو كمية سرنجات كتير جدا على فكرة. أه، بصراحة أنا ما كنتش خايف وأنا بصور الفيديو، عادي. مع ان انا كنت شايف اكتر من حد باصص عليا من بعيد، بس ده عادي. ونزلت صورت تاني لان اول مره صورت صور عاديه، وبعد كده انا نزلت صورت صور فيديو. لا عادي، محدش جاي لي، ده الدوريه معديه. فزي ما انتوا شفتوا دلوقتي المنظر كان قاسي جدا، فانا قلت ليه الماده دي بالذات الناس مخلوطه، هل بتتضرب، هل ايه، معرفش. هل مخلوطة؟ هل حصل تطوير في المادة اللي بيستخدمها المدمنين؟ حبيت ان انا اعرض لكم الفكرة دي، ناخد بالنا وزمايلنا في الصيدليات ياخدوا بالهم. معظم ادوية الكحة للاسف بتتصرف عادي من غير روشته، للاسف. ومعظم الناس عارفة ان الهاي دوز بتاعتها بتكون دخلت في مرحلة الادمان. بعض منها دخل جدول وبعض لا، زي ما قلت لكم اسعارها رخيصه. بس من اخطر المواد الفعاله لمعظم ادويه الكحه دي ماده اسمها الديكسو ميثورفان. الديكسو ميثورفان دي الماده الفعاله لمعظم ادويه الكحه، وهي طارده للبلغم، مهدئه للسعال، ومضاده للحساسيه، من مجموعه المورفينات، وشبيهه في شغلها زي الكتامين. لكن مجموعة المورفين مجموعة بتسمى مجموعة المهلوسات، يعني الهاي دوز بتاعتها بتدخلنا في بعض المراحل الغريبة اللي احنا هنسردها مع بعض دلوقتي، من اللو دوز او من الجرعات البسيطة لغاية الجرعات العالية. فكرة الديكسوميثورفان او الادوية دي بالذات عشان تتحول لادوية ادمان، انها بتمنع امتصاص السيروتونين، فلما السيروتونين ده يزيد في الدم بيحصل مشكله في تنظيم الانتباه، يعني تلاقي الواحد متوه، وتلاقيه السلوكيات بتاعته مش منتظمه، وردود افعاله برضه مش منتظمه، درجه حراره جسمه عاليه قوي منخفضه قوي، غالبا بردان ومتلج وبعد كده سخن ومش قادر فيقلع هدومه في عز البرد، يعني مجنون. طيب ايه الاثار اللي هم عايزين يوصلوها من ان هو بالباء بيقولوها كده بلغتهم يرفع الازازه كلها؟ بيفقد الاحساس، بزياده النشوه والاستجابه للموسيقى العاليه اللي هي بيسموها المهرجانات. عشان كده نفسر ان المهرجانات منتشره جدا اليومين دول. منتشره ليه؟ لان بصراحه اصبح نسبه المدمنين اكتر، فهو ده بيعلي معاهم زي ولا بلاش. ايه التسلسل اللي بيحصل مع المدمنين في الجرعات دي؟ اول حاجه في الجرعات البسيطه بيحس بنعاس ومهدئ، شويه شويه بيحس بهلع وهلوسه، حتى وهو قافل عينه شايف اشباح وهلاوس. يعلي الدوز اكتر، يزود الطاقه، هيزود الثقه في نفسه، فيبقى حاسس انه عايز يعمل جريمه ومحدش همه. سرعه في ضربات القلب والرغبه بتعلى، وكلامه بيكون سريع جدا على فكره. بعد كده بيحصل ارتفاع في ضغط الدم وانخفاض مفاجئ في ضغط الدم، فان شاء الله يغور في داهيه ويموت. بعد كده تنميله في الاطراف وبروده، وشويه بيفقد البصر جزئيا، ده لما بيكون بقى مأفور دوز. طيب ايه فكره السرنجات اللي موجوده مع الدواء ده زي ما احنا شفناها في الفيديو؟ لما سالت في الموضوع ده لقيت ان في للاسف بعض المواد الكيميائيه، وانا كنت ذكرت في احد حلقات
القناة عندي على المواد المخدرة اللي بتستخدم في الحقن. هما بياخدوها بالحقن، يا إما بياخدوا حاجة اسمها الماكس، أو حاجات كده عاملة زي البودرة اسمها ايه؟ كويس إن أنا نسيتها. وبياخدوا بعدها الإزازة كاملة. فللأسف بيوصلوا لمرحلة من الإدمان ما فيهاش رجعة، إلا بقى لو هو عنده الرغبة الحقيقية للرجوع. وأتمنى من ربنا إن إحنا يعني نحاول نعمل قيود أكتر على الأدوية دي وانتشارها في السوق، عشان نقلل نسبة وتواجد حاجات بسيطة وسهلة ورخيصة وسط المدمنين وإيديهم. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي، واتمنى ان انا اكون قدرت اوصل لكم معلومه سهله وبسيطه. خدوا بالكم من ولادكم، صحبوا ولادكم، والعلم للجميع. سلام.